الشتاء وصل. إشارات ضبط الوقت أعلنت تمام 7 في إذاعة القرآن الكريم من القاهرة. أضئ ظلمات ليلك بالتجلي لعلك ترتقي درج الخلود. أضئ ظلمات ليلك بالتجلي لعلك ترتقي درجة. كنت ببيع بقرشين وثلاث تعريفة كان فيهم بركة. في السادة يبدأ من 15 لحد 30، الحليب يبدأ من 20 لحد 40. كلت ولا لسه؟ انا اكلت مرتين ولسه واكل التالتة. تشرب سجاير؟ لا. طيب كنت عايز شارع الصناديلي ميدان الجيزة نص الدنك مصر، واللي يصلي على النبي يكسب. عايز توصل ايه؟ 78 سنة 78 سنة. ربنا يديك الصحة. وعلمته الحمد لله رب العالمين، وربنا كرمنا الحمد لله. هذا اللي طلع. كنت قمر. ده كان دي وانا كبير شوية. ليا صورة جميلة. احنا من 12 بالليل لحد تاني يوم 12 الظهر، ما عدا الخميس بالليل اللي صباح الجمعة. كنت بجيب الشكارة الدقيق بكام؟ 10 جنيه. الشغلانة دي متعبة يعني. ما فيش أحسن من المشي الصح. طبعا. تمشي صح طبعا. احترع عدوك فيه. لا في مهارة في الموضوع برضه. بص فنان تشكيلي. الله أكبر. أيوه السمنة البلدي إيه؟ الله تعالى. والله العظيم يا جدعان ده تاني طبق أكله من ساعة ما جيت. يا جماعة مفلفل فلفلة مش موجودة، مفيش ولا واحدة معجنة. ايه ده التاني؟ كتير. ربنا يخليهم لهم يا رب. 14 حبيب. يخليك ليهم يا رب. والحمد لله، وربنا يدوم علينا ويحبب فينا خلقه ويحبب الناس في بعضها. عالمي يا جماعة، عالمي. هو شغال بسمنه بلدي فعلا يا جماعه، مش بيقول سمنه بلدي وخلاص، لا هي ريحه السمنه البلدي موجوده. اعلى كسكسي صباحكم فل. الصلاة على النبي كده انا شايف اطباق منسوفة. الصلاة على النبي. قول لي بقى ايه الكلام؟ الكلام موت الموت. انا عند السني هتتبسط، كسكسي موت. انتوا شبه بعض، لازم تبقوا اخوات. اخويا منورين الدنيا. شرفت بيكم يا رجاله. كفايه محبه الناس. بالظبط، الناس كلها بتحبكم يا حاج والله، عشان انتوا شغالين بخامات بلدي والله. ايوه انا اكلت ودوت قبل ما اصور اصلا. ايوه احسن واحد في العالم عم محمد السني. الاسبوع ما يعديش لغايه ما تيجي هنا عند عم السني رقم 1 في مصر. الحاج الله يبارك له ويديله الصحه، الريس يعني عاملين احلى شغل في المكان الصراحه. بق لبن بقى، واللبن كمان شكله من 60 سنه، طعم قديم قوي. معلقه لبن يا باشا وننزل بيها كده. يا نهار ابيض يا جماعه، لوحده طعم وباللبن طعم تاني خالص. انا باكل وبفكر ان انا هطلب طبق تالت. والله. زمان كنت بتبيعه ساده ولا بلبن؟ لا ابدا ساده كده ومية مية، وكان الطبق بقرشين وبثلاث تعريفه وكان فيهم بركه. اجي ادور على الهيصه اللي عليا عليهم 3 جنيه اصرف على العيال واصرف ده كله، وكان بيفيد كمان. خلينا نشوفك على طول باذن الله، هتلاقيني هنا على طول ان شاء الله. ربنا يسترها معاك ويخلي لك اولادك وكفايه ان احنا انا لسه ما خلفتش ولا اتجوزت. قال لي ادعي لي بقى يا رب يسترها معاك. يا رب. بس ما تستعجلش على الجواز. برافو عليك. لازم النسب. والنبي قول لاهلي بقى. قول لاهلي ما تستعجلوش. خش عليك. ما تستعجلوش على عمرك. ما تستعجلوش على عمرك. لازم النسب يكون يشرف 100 100. وانا احضر كمان اعمل لك كسكسي ببلاش. والله يا حبيبي.